بيج اب. في البيج اب حاجه تسر برشا كي نلقاو فما جورني مخصصه للمجال الطيران او هندسه الطيران، لا كونسيبسيون اون ايرونوتيك. صابرين عندي كناني تحكي لنا شويه على ليفينمون باش يصير نهار السبت ولا حد؟ يعطيك الصحة. أنا الحقيقة هما لي زيتيديون باش يحكيو خير مني. باش يحكيو جوست تعطيني هكا. باش نعطيك لمحة صغيرة. شابو. سي ان ايفينمون كي va avoir lieu le samedi dimanche 20-21 في l'école d'ingénieurs Espital اللي موجودة في كامبوس بوخزر جوست à quelques centaines de mètres من كلية الحقوق. دونك سي ان ايفينمون اللي تخدم سنة خاطر لي زيتيديون خدمنا لهم على سيرتيفيكاسيون اون سوليد ووركس، معناها هي طريقة باش تعمل التصميم في المجالات الكل، بيوميديكال، سانتي، في مجال الميكانيك، الايروديناميك، الايرونوتيك اكسيتيرا. دونك قرروا طلبة مع مدام هنا عوينات اللي هي دكتورة أستاذة محاضرة في إسبيتا باش ينظموا تظاهرة هذية جوستومون باش يلموا لا كوميونيتي، الناس اللي تخدم على الايرونوتيك في الكونسيبسيون وغيره، باش يقدموا آخر معناتها التطورات لي ديرنيير افونسي في المجال هذايا. فما ان بروغرام حافل برشا برشا برشا، ما نحبش نحرق لهم. خليهم تو الكلمة باش يحكيوا على البروغرام. طليل مرحبا بك. نتعرفوا عليك، خذ الميكرو. كما كنت تقول تعرفوا عليك ساعة قبل طليل شنو تعمل كذا؟ طليل الجبالي إليف انجينيور لها شو اسبيتا. اليوم كما كانت تحكي مدام صابرين، جينا اليوم لهنا باش نعرفوا بالايفينمون نتاعنا باش نعملوه لو 21 افريل في لي اتش اسبيتا. الايفينمون نتاعنا سي لا جورني ناسيونال دو لا كونسيبسيون ايرونوتيك. جورني ناسيونال هذا باش يكون فيه كما زاد قالت مدام صابرين، عملنا دي سيسيون دي سيرتيفيكاسيون سوليد ووركس. سوليد ووركس هذا سي ان لوجيسيال نعملوا به الكونسيبسيون. كما نعرفوا الناس الكل اللي ما نجموش نصنعوا حاجه كان ما نعملوا الكونسيبسيون تاعها قبل والديزاين تاعها، ومن بعد نجموا نعملوا لها الفابريكاسيون ونصنعوها. ليفينمون نتاعنا اليوم فيه باش يتقسم على 3 بارتي. عندنا 4 كونفيرونس، 4 وركشوب والكومبيتيسيون اللي باش يحكيوا عليها اصدقائي. بالنسبه للكونفيرونس عندنا 4 كونفيرونسي. اول كونفيرونس باش تكون مع مسيو حبيب الوسلاتي. مسيو حبيب الوسلاتي سي لو بي دي جي دو لا سوسيتي ايروسبيس سوجيكلير ايروسبيس en Tunisie. C'est une boîte de développement. Fait développement tout ce qui est conception ou le mécanique. Fait presque 400 ingénieurs. موجودة في بول الغزالة. Monsieur Habib Ousleti عنده presque plus que 25 ans d'expérience au Canada. زاد في domaine l'aéronautique والconception كل ما هو لي بالدومين aéronautique. باش يقدم لنا مسيو حبيب الوسليتي الكونفيرونس بعنوان لا كونسيبسيون ايرونوتيك انتر ليستوار اي لافينير. عندنا زاد مسيو فؤاد الكامل لو ديريكتور دو جينيرال نتاع سوسيتي افيوناف. سوسيتي افيوناف كما نعرفوا الناس الكل موجوده في اول سوسيتي والسوسيتي الوحيده الموجوده في تونس تصنع لي افيون طيارات ليجير خفاف صغار هذوكم. زاد هو الفونداتور بتاع لونتربريز اوكسيجين ايرونوتيك، ومش يقدم لنا كونفيرونس بعنوان le développement stratégique de l'entreprise spécialisée dans le secteur aéronautique. زاد الكونفيرونس الثالثة مش تكون مع مسيو وليد زراد اللي هو سي ان ديزاينر معروف برشا، ديزاينر انترناسيونال. باش يحكي على الديزاين اكيد، باش يحكي توسكي ديزاين وكيفاش نعملوا ديزاين. باغ اكزومبل الديزاين نتاع كيما الكراهه والكل كيفاش فري هاند دروينغ. زاد الفونداتور نتاع لونتربريز فيدباك ديزاين باش يقدم لنا كونفيرونس لا كونسيبسيون دون لا دومين دو ترونسبور. ونختموها بسكسس ستوري. مسيو علي عبيد سي ان انجينيور ايرونوتيك اي سي ان انسينيون ليزيت دو مهديه. وزاد عنده ان بريفي براءة اختراع في لينوفاسيون دو ماكيت بيداغوجيك. شنو عمل البروتوتيب نتاع الطياره باش باغ اكزومبل لي زيتيديون اللي يقراو انجينيور ايرونوتيك وكل ماكيت تعاون باش يفهموا لي كومبوزون نتاع الطياره وشنو فيها. وزاد حاجه اخرى مزيانه برشا اللي انه براءة الاختراع نتاعو هذه مسجله في اليونيفرسيتي ايروسبيس يونيفرسيتي اوف تشاينا نتاع الصين، مسجله في الصين. دونك هذوما لي كونفيرونس. نمشيو لساره. مرحبا ساره، شنو حواليك؟ تعرفوا عليك؟
اسمي سارة قرب نقرا اسبيتا اي اتش او اسبيتا élève ingénieur électromécanique دونك حكينا على الكونفيرونس باش تحكي لنا تو انت على الورك شوب دونك اي اتش او اسبيتا نظمت عديد الورشات عندنا 4 ورشات مختلفه نظمناهم مختلفين باش نستقطبوا اكثر ما يمكن من الناس المغرومه بالايرونوتيك دونك نلقاو معنا أول ترينور معنا مسيو ثامر شابي سي ان اكسبير في الكونسيبسيون و سي ان كادر في الالكترو دي كارت الكترونيك دي درون وشكون ما يعرفش لي درون ديجا توا توندونس بيان سور عندنا دونك في الورشه الثانيه سي مسيو عبد اللطيف حسام سي ان انجينيور ميكانيك اكسبير في الكاتيا سيرتيفيé de la part de Paris Tech. Quatrième workshop عندنا مسيو انور بوستا سي ان اكسبير في السوليد وركس هو بارتناريا في الاسبيتال ونكملوا مع مسيو وليد زراد ديجا حكى عليه زميلي طلال في الديزاينر دو ترانسبور دون تو سكي مع لوفي و فهمت فري هاند باهي وحمدي باش يحكي لنا على الكومبيتيسيون الموجوده في لا جورني. اصلا مرحبا بكم. حمدي نوري إليف انجينيور كاتيخيام الكتروميكانيك quatrième année électromécanique et HESPTA. Donc فينا معناتها ليفينمون هذه نختموها ان شاء الله بالكرون كومبيتيسيون هذه. بون هي في الفينال باش تجي باش تاخذ اكثر وقت. هذه فرصه للزيكيب المشاركين باش يوظفوا مهاراتهم في منافسه حقيقيه باش يشوفوا يعني سوليوشن تاع بروبليم جاي من الاندستري بروبوزي بار ان اكسبير في الدومين دو كونسيبسيون. دونك الفرق هذو باش يجيو بحذنا باش يعديو بحذنا 24 ساعة يحاولوا يخدموا يلقاو سوليوشن يحطوها في بريزونطاسيون مدة 24 ساعة حتى تبدأ من نهار السبت 20 أفريل مع 3 متاع العشية توفى حتى نهار الأحد. وقدام ومن بعد قدام دي جوري يقدموا الخدمة متاعهم شاك كيب يقدم الخدمة متاعه قدام جوري كمان معناتها الاكسبير اللي عطاهم من الاول البروبليم ومع دي بروفيسور يعني في الدومين افان كو يقيموا الخدمه نتاع لي جروب الكل ويشوفوا شكون احسن ايكيب اللي باش ياخذ البري. معناتها انا هكاطون نقول فوالا اليوم افيك ان بري بور لو ميور جروب سي 1000 دينار بور ميور جروب. حلو باهي مليون الجروب اللي يربح. ايوه دونك مرحبا بالناس الكل. عاش تلال عنده يحب مزيد يضيف بركه نجم نقدم شويه ميكرو باش نضيف حاجه بركه نحب نقول لهم الناس المغرومه بتشكي دومين طيارات وكل شيء. اليوم الكومبيتيسيون فما دي كومبيتيسيون كيفها ما صارتش في تونس بريسك التيم ما خدموش على التيم ايرونوتيك خاطروا بريسك العباد معناها الكل جينيرالمون يخدموا على حاجات اخرين ما عرفتش يعني توسكي اوتوموبيل ديزاين روبوتيك وكل. احنا اليوم فرصه للناس المغرومه بدومين الايرونوتيك باش يجيو ل اتش او اسبيتا يشوفوا حاجه جديده يعرفوا حاجات جدد على دومين الايرونوتيك وباش يجربوا قدراتهم الكل في دومين الايرونوتيك. معناتها ليفينمون مفتوح على الناس الكل. مفتوح على الناس الكل المغرومين المغروم بالايرونوتيك واللي عنده الفرات في التفكير واللي عنده الفرات في التفكير زاد اوتيليزي مرحبا بيا اتوم. صابرين تري ريش ليفينمون. والله أنا فرحانة بهم برشا الحقيقة هما يعطيهم الصحة. ils ont travaillé avec bien sûr l'équipe d'enseignants mais تبارك الله عليهم حضروا la proposition حضروا la thématique ils ont contacté les experts قاعدين يعملوا في des stands في les écoles الأخرين في les إيزات قاعدين يتحركوا les publications Facebook les événements la proposition des thématiques le jour J زاد كيف نتصورهم من هنا حتى تكشي لل 2021 باش تعديو لهم جمعتين vraiment معبين برشا بالخدمة. mais ça va permettre aussi الحاجة الباهية في الطلبة هذوما اللي هما ça va permettre ليهم باش يمسوا من قريب معناها تخش عليه خدمة dans une entreprise معناها comment gérer un événement comment بات ايفينمونسيال معناتها تحولت السيلول هذيا ايفينمونسيال في الدومين نتاعهم معناها في الايرونوتيك اللي هي سي ان دومين بالحق حتى لي اكسبير باش يلقاوهم سيتي تري تري ديفيسيل سي دي جون كي سون تري سوليسيتي توب نيفو دونك صعيب برشا باش تقنعهم باش يجيو. ان سبيسيال ريميرسيمون à toutes les équipes qui ont participé في l'organisation في الكونسيبسيون تاع ليفينمون هذا. وراه القرايه وحدها ما تكفيش لازم لي كونفيرونس لي ورك شوب لي كومبيتيسيون باش نمشيو للواقع طول. ولا بالضبط ديجا هي تيوري وحدها ما تكفيش فرصه خاطر الناس الكل يقراو معناتها في اللوجيسيال دي كونسيبسيون هذوما ومن غير ما يابليكي معناتها في بروبليم ريال معناتها هاكا هذه فرصه
للناس اللي يحب يوظف مهاراته باش يجي يخدم حاجه ريال معناتها بروبليم ريال يخدمها ويشوف روحه ويوظف مهاراته. ودونك لانفيتاسيون محلول للناس الكل، للناس اللي مغرومين توسكي كونسيبسيون اي سورتو لاغونوتيك اللي راهو بوسك احنا دوله ما نصنعوش لاغونوتيك مي رانا واحده من اللي ميور معناتها الدول اللي نصدروا في الكونسيبسيون اغونوتيك. وانا عندنا لي بيس دو ريشانج هذاك كيف نصنعوا فيه في تونس. نو طياره كامله معناتها نحكيو طياره كامله مازال احنا نصدروا في الكونسيبسيون. عندنا كونسيبسيون نخدموا مع شركات البر، عندنا ديزانجينيور ديزاكسبير كبار منهم اللي باش يجاونا راهم يخدموا ويخرجوا في خدمتهم البرة معناتها. تري بيان سيدي يعطيكم صحة. وعلى قريب عاد فما قمر صناعي باش يطلع اي تونس ان شاء الله هكا ولا ان شاء الله 2023 هكا جو بونس ان شاء الله. ربي ان شاء الله يخلينا بقعة في بعد العركة بين الصين وامريكا على هكا لي غافا. لا نقاو ان شاء الله. يعطيكم صحة بارك الله فيكم. تلال حمدي سارة صابرين قولي تالي ليه جست باش نزيد حاجه بركه. عندك برشا زياده اليوم. برشا زياده. جست باش للناس اللي يحبوا يشاركوا معنا ينجموا يكونتاكتيونا على نوتر ميل mechanicaldesign@gmail.com والا يكونتاكتيونا على نمر تليفون، والا زاد ينجموا يجونا للمقر الليكول نتاعنا اللي هاش اسبيتا، والا زاد الباج فيسبوك نتاعنا ميكانيكال ديزاين داي وتلقاو فيها توسكي لو بروغرام. فوالا تري بيان. صابرين نذكروا بالدات. الوغ السبت وحد 2021 مانيش خليكم ترتاحوا فماش ويكاند. دونك اللي مغرومين بالايرونوتيك الكل بالكونسيبسيون بالميكانيك دونك يجيو بحذانا سامدي اي ديمانش نهار 20 و 21 افريل في اسبيتا سي سور لا روت دو سانتور طريق مستير كامبوس بوخزر. يجيو بحذانا فما ان بروغرام تري تري ريش خدموه الطلبه وخدموه الاساتذه اي لي زيكسبير وباش تكونوا غافي دو فير بارتي دو سيت ايفينمون واحنا باش نكونوا فرحانين برشا باش نستقبلوكم كو سو سوا تكونوا دي ستوديون والا دي بروفيسور والا ناس مغرومين بالدومين كاريمون. دونك مرحبا بهم الناس الكل وشجعوا الوليدات هذوما اللي نهار وليل وهما يخدموا على الايفينمون. فما بوز كافيه، فما بوكو دو بوز كافيه، فما حتى بوز ديني زاده. بوز ديني فما كل شيء. لا يمشيو. شكرا لك صابرين عايدك نادي مديرة الهاش اسبيتا سوسة. شكرا لك يعطيكم الصحة يا جماعة. بالحق يعطيكم الصحة بارك الله فيكم على ليفينمون هذا. نحبوا ديما نسمعوا بليفينمون هذوما. شكرا لكم.